حاشاك القضيب ديالي تيوقف ما تينزلش. اتجهت للسبيطار، المستشفى ديالنا ديال مدينة برشيد كيتسمى بالرازي. تلاقى بيا الطبيب، عطاني ورقة قال لي ودي خاصك تمشي ضروري هاد العملية او هاد المسائل اللي عندك خاصها تكون urgent. ملي اتجهت سيدي الصباح طلع لي النهار، اتجهت للمستشفى بن رشد، دخلت خلصت يعني الورقة ديال 60 درهم، عطاوني ال ticket البيضاء عمروها ليا. دخلت يعني عند السيدة، واحد السيدة قلبتني قالت لي غتمشي للقسم 4. ملي مشيت للقسم 4 يعني هذيك الساعة انا عندي الورقة ديال ال urgent بان خصني ضروري نشوف الطبيب. ما تيتحرك الطبيب حتى ل 11:30 او 12. يعني انا تصدت واحد الحرارة اللي ما كيناش. الوقت اللي جا الطبيب تفاجأت بان واحد الهضرة اخرى، بان داك الطبيب قال لي بان هاد الشيء اللي عندك انت ما كيتعملش، ما عندناش ليه الناس اللي ما تيتخدمش عندنا هنا نهائيا. اضطريت في الاخر اضطريت باش غادي نشوف المدير. رجعت مشيت المدير لقيت عنده sécurité. sécurité قال لي ما تيستقبلش المدير الناس، الا بغيتي يستقبلك خاصك دير ورقة وتكتب فيها واحد يعني بحال هذيك شي ورقة تكتبها بانك باغي تشوف المدير. وانا في هذيك الحالة ديال هذا ما عنديش الصبر. ملي اتجهت القسم الرئيسي ديالهم ديال المصلحة، مشيت عنده قال لي ودي شوف هاد السيد راه ما عنده ما يدير لك هذا، يعني غتعقب الربعه. تعقب الربعه راه كاينه واحد السيدة كيقولوا لها نعيمه، راه هي ال major اللي تما كاين. ملي وصلت عند السيدة نعيمه ما عطيت ليها الوراق، حطيتهم ليها قدامها، قالت لي خويا اش غنقول لك، اش قالوا لك الاطباء؟ راه داكشي اللي قالوا لك هي اللي كاين. يعني انا تفاجات بحال ما كاينش هذاك السبيطار، بحال ما خدامش. انا تنهضر دابا على بن رشد في الدار البيضاء، ماشي بن رشد، ميريزكو. ميريزكو يعني هاد الناس ما باغانش يخدموا. وكذلك ملي اضطريت جيت شت، ملي طردوا عليا هما نهائيا وقطعت الياس، مشيت عند الدكتور في المدينة كيقولوا لي جاك شوفال. يعني اعطاني ورقة قال لي ودي شوف ضروري خصك دير العملية، دير الورقة غتمشي للمستشفى شيخ خليفة. المشكل قال لك ودي هذا المشكل عندك الا فات 24 ساعة ما تتقامش لي العملية. الطبيب ديالي هو الدكتور ربيع، كان الاستقبال ديالو مزيان والله يعمرها دار، ولد الناس كيتعاون مع الناس. هو قال لي غادي دير عندنا العملية، قلت له ودي مرحبا. طلب مني شي ورقة على حساب الالتزام، انا مستعد نلتزم، انا مستعد لان الحياة ديالي هي هذيك. انا الحياة ديالي مهما كنشوف راسي ضيع ضيع، ما بالك كاع يضيع العضو. واش انا ممكن غادي نقول لشي طبيب دار لي عملية لا انت غادي تمكن لك انت المسؤول عليا؟ لا، ممكن تحت العملية انا اللي نحمل المسؤولية، لان عارف اللي كيقول لي اودي انا بان هذيك العملية غادا تدوز وراها خطيرة بزاف، انا كنتحمل المسؤولية ديالها. الاخوان، هاد la vidéo اللي غادي تشوفوا مهم بزاف وغادي يفيدكم في الحياة ديالكم. اخويا كنشاركوا معكم بحال هذا المحتوى الاخوان باش تاخذوا عبره وتردوا البال في حياتكم. الهدف ديالنا هما نتوما تستافدوا. ما تنساش خلي متابعه للقناة ديالنا وما تبخلوش علينا بالتعاليق الزوينة ديالكم وتبعوا معايا. الاخوان والاخوات، لهنايا وصلنا لنهاية la vidéo. نتمنى الاخوان تكونوا استفدتوا من هاد la vidéo وخديتي العبرة اللي فيه، العبرة اللي انا بغيت نشاركها معكم ونوصلها لكم. كنحاولوا نقلبوا على محتوى نشاركوه معكم يكون فيه واحد الفائدة كبيرة للمجتمع ديالنا. الهدف ديالنا الاخوان هو الانسان يرد البال ديالو، وراه الثقة خوتي ما بقاتش نهائيا. نسال الله السلامة لينا وليكم ولجميع المسلمين، ونتمناو الخير لجميع الناس. الى عجبك المحتوى ديالنا ما تنساش تخلي متابعه للقناة ديالنا باش يبقى يوصلك ديما الجديد. ما تبخلوش علينا بالتعاليق ديالكم، والسلام عليكم.